وكاتبه عليها اسمي كيوت قوي. وكمان هوريكم اللي انا خدته في المسابقه اللي هي الصوره ديت. بجد انا مش عارفه اشكر سفاره كوريا ازاي. عملت شوبينج علشان انا كان نفسي هموت على باستا وحطيت فيه فلوس كتير. بس انا رايحه فين؟ Paulita. Oh my god. Oh, no, you're not. Wow. Oh my god. I'm being your real mother. Yes, you are. عملت لي الجزمه كده عشان ما تتبلش ميه، عشان تبان ميه واضطريت اقلعها. Wow. It's a really pretty flower. Oh my god. Wow. And the flower is just standing out. Wow. Wow. Woo! So pretty! Wow. I love that. Wow! أنا عندي امتحان النهاردة، وهو الامتحان دوت إن شاء الله آخر امتحان، وبعد كده عندنا أجازة الحمد لله رب العالمين. انتوا مش متخيلين أنا مستنية الموضوع ده قد إيه، يعني أنا بجد تعبت. بس انا حاولت البس شويه علشان في زي ايفنت كده، كان في مسابقه بتاعه صور، فالناس كانت بتقدم صور هم شايفين ان هي حلوه، ان هم خدوها هنا في جزيره جيجو وبيكتبوا عليها حاجه معينه، وبعد كده دي زي مسابقه كده وبيشوفوا لو في صور هتكسب. انا الحمد لله فزت بالمركز الثالث. مش مشكله بس فزت بمركز، هو الثالث ده اللي هو الاخير بس يعني، بس فزت صح. بس فالمفروض ان انا هروح ان شاء الله بعد الامتحان، بس فان شاء الله خير بقى، يا رب اعرف اصور لكم حاجه هناك. النهارده كان اخر يوم كمان في الكورس، زي ما قلت لكم، فالمدرسه بتاعتنا ادتنا صور وادتنا كمان بونبوني. استنى هوريكم. بصوا دي حلويات وكاتبه عليها اسمي كيوت قوي. ودي الصوره بتاعت الفصل الجماعيه كيوت قوي برضه. وكمان هوريكم اللي انا خدته في المسابقه اللي هي الصوره ديت. انا برضو مش عارفه، فاحنا هنكتشف مع بعض ايه اللي جوه الحاجات ديت. بس هم ادونا وجبه، ودي يعني ادوها لكل الناس اللي جت، وجبه، ودول بيضتين اهو وساندوتش وعصير. دي الوجبه اللي هم ادوها للناس كلها، ساندوتش وعصير وبيضتين. دي برضو ادوها للناس كلها، بس انا مش عارفه هي فيها ايه. زي ما انتم شايفين كده انا قويه جدا في اللف، مش في اللف، في الفك بتاع الحاجات، فقطعت كل حاجه الحمد لله. تقريبا فوطه مكتوب عليها تعاون. انا سعيده عشان انا عندي نقص في الفوق. فوطه. هي حاجه غريبه بس انا سعيده بيها، يعني انا مش متضايقه منها. تيجو تشيريبكو، سفاره كوريا. ويجوجن تون immigration office، الحاجه ليها علاقه بالفورنرز. شكرا على الفوطه، مش عارفه اقول لكم ايه بصراحه. هنا دي بقى اللي انا خدتها علشان الصوره، ساجن يعني صوره. كاميرا هنا اهي، بس كاتبين ايه؟
사진 공모전 창력상 세계는 ما عنديش اي فكرة، بس تقريبا دي يعني world day. 세계 يعني world. 세계 세계인의 날 يعني اليوم العالمي. فده غالبا اليوم العالمي يعني. برضو مش عارفه ايه هو بصراحه. يا رب برضو دي ما تكونش فوطه بس اكبر يعني. هيبقى الموضوع حزين قوي يعني. انا بحب الفوط بس يعني يا ريت بقت 3 فوط مثلا، بس هما مش كاتبين فوط يعني. فوطين. الحمد لله، الحمد لله على كل شيء. انا سعيده ان انا عندي مخزون كافي من الفوط يقضيني الفتره كلها اللي انا قاعده هنا باذن الله. بجد انا مش عارفه اشكر سفاره كوريا ازاي على الفوط. بجد ما كنتش عارفه اعيش من غيرها. شكرا، I appreciate it. هو الجائزه الاساسيه بيدوكوا فلوس ممكن تستخدموها في السوبر ماركتس او كده، ان انتوا تشتروا حاجات، بس لازم تكون السوبر ماركتس دي بتاعت جيجو يعني، مش السلاسل الكبيره يعني. ما ينفعش مثلا في دايس واي مارت ومش عارفه ايه. بس احنا في عندنا في جنبنا كده سوبر ماركت، فممكن استخدمها فيه. كان في 3 مراكز. المركز الاولاني بياخد 200,000 وون، التاني 100,000 وون، والتالت 50,000 وون. 50,000 وون دول يعني تقريبا مش عارفه يعني قد ايه مصري، بس انا اخدت يعني 50,000 وون. بس يعني هيقضوني، ممكن يعملوا لي كده 3 4 وجبات، فالحمد لله. الحمد لله على كل شيء. بس هم عارفين ان انا فقيره فالحمد لله يعني. بس هاي انا امبارح بعد ما رجعت كنت تعبانه جدا، كلت وقعدت اتفرج. كلت الساندوتش اللي انا كنت واخداه. وبعد كده قعدت اتفرج على حاجه، وبعد كده الوقت خدني وبعد كده نمت، وبعد كده صحيت جبت اكل، وبعد كده نمت تاني. كان يوم غريب جدا يعني. فالمهم ان انا صحيت النهارده قررت ان انا اوضب الاوضه، علشان ساعه الامتحانات وكده ما كنتش عارفه اركز ان انا اوضب الاوضه، وعملت غسله. هوريكم احسن ما اقعد اتكلم. بصوا بجد انتوا مش متخيلين انا ببقى سعيده قد ايه لما بشوف الترابيزه دي نظيفه. بجد والله بحس ان انا عملت حاجه مهمه جدا. ودي برضو بس المرايه محتاجه تتنضف، ودي برضو نضفتها. ده مشروب كده، مشروب كوري. يعني ما بيعملوش حاجه غير ان هما بس بيغلوا ميه وبيحطوا عليه ميه ساقعه، وبعد كده يقعدوا يشربوه بدل الميه. اسمه ايه ده؟ قمح سموكت مدخن، او اللي هو روستد، اللي هو ايه. انسوا كل اللي انا قلته. قمح متحمص، روستد ويت. بس فجامد قوي. ده نعناع مجفف، لقيت نعناع تحت وجففته. امبارح برضو من ضمن الحاجات اللي انا عملتها ان انا رحت عملت شوبينج، علشان انا كان نفسي هموت على باستا. يعني انا عارفه ان ده راندوم، بس جبت فلفل علشان انا لما شفت الفلفل ده حسيت ان انا عايزه اكله جدا. و جبت برتقان برضو لما شفت حسيت ان انا عايزه اكله. فواضح ان انا عندي نقص في فيتامين سي، عشان هما الاثنين اقوياء جدا في فيتامين سي. و جبت مكرونه طبعا عشان عايزه اكل باستا. بس فيا رب بس تبقى حلوه، عشان انا ما جربتش النوع ده قبل كده. هو نوع كوري يعني، هم حاطين علم ايطاليا بس هو نوع كوري. وجبت الصلصه اللي انا هعمل بيها الباستا. وانا يعني فقلت بقى احط الفلفل والصلصه ديت والمكرونه. وانا كان عندي كده بط مدخن. انا عارفه ان هي حاجات ملهاش اي علاقه ببعض، بس يعني قلت بقى هستخدم الحاجات اللي عندي يعني. بس فممكن ابقى اوريكم شكلها عامل ازاي، او لو عرفت اصور لكم في المطبخ اوريكم. بس انا فخوره يعني باللي انا عملته. المفروض ان الصوص دي تقعد معايا مثلا 3 مرات ولا حاجه، والمكرونه دي برضو 3 4 مرات. والفلفل ده هحاول اعمل بيه حاجه عشان هو كتير. بس واهم حاجه في الموضوع ان في الغسله ديت انا هغسل اللحاف، فانا سعيده جدا. يا رب بس يطلع كويس ما يحصلوش حاجه. انا هاكل برتقانه واشرب من ده لحد ما الغساله تخلص، عشان انشر بقى الغسيل. هو طعمه حاجه مدخنه كده. هو يعني بيسموه ان هو شاي عندهم، بس هو طعمه حاجه مدخنه. يعني خلاص الغساله خلصت، هحطهم بقى في المجفف علشان انا عايزه اللحاف ينشف بسرعه.
هنزل بقى المطبخ عشان اطبخ. هو ده البط المدخن اللي انا كنت بقول لكم عليه. هم عندهم البط هنا حاجه بتتاكل يعني موجوده، مش حاجه اللي هو لازم بس تتسلق زي ما احنا بنعملها كده. ده بصل اخضر كان هيبوظ فنضفته، حطه في الكيس ده وحطه في الثلاجه. قطعت منه 2 على اساس ان انا استخدمه يعني. زيت زيتون، الفلفل والبصل. لو عندكم توم هيبقى جامد، بس انا ما عنديش توم، وعندي امل ان صوص الطماطم يكون فيه شويه توم. والبط ممكن مع اي لحوم مدخنه. حطيت المكرونه وحطيت فلفل اسود كتير. ناكل بقى، يا رب تبقى حلوه. نتفرج على فيلم. عشان في شمس الناس مخرجين كل حاجتهم بره. انا نشرت اللحاف بتاعي اهو. بصوا الشمس قويه قوي بجد. والحاجات التانية تحت شويه كده، وهدخله هو وهسيبهم هما بقى. بصوا انا فين، بصوا انا رايحه فين. اظن خلاص انتوا متاكدين وعارفين انا بعمل ايه كل ما بقى زهقانه يعني. معلش بقى. انا عارفه ان انا كل حته بحر بحر بحر، بس يعني دي الحاجه اللي انا بحبها. وصلت. النهارده الجو صافي قوي. بصوا تقدروا تشوفوا المراكب كمان هناك. كمان في ناس كتير عشان النهارده يوم اجازه. انا مستمتعه جدا باشعه الشمس، مش متخيلين، عشان امبارح انا قضيت 3/4 اليوم في البيت، ما اخدتش اشعه شمس كفايه. فكده اخدها النهارده بقى. حد كاتب هنا حاجة بس أنا مش فاهماها، هي مش بالكوري، بلغة تانية. بصوا الغروب. الشمس غربت خلاص، هروح اجيب حاجة اكلها من convenience store، ده سناك يعني مش اكل.